بسم الله الرحمن الرحيم يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. अब आप भी पढ़ लीजिए। यकाद البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله نون مشدد پر غنہ إن الله على كل شيء قدير يا أيها الناس सीन और आइन फिर मिलाकर पढ़ेंगे सुबुदु अय्युहन्नास सुबुदु या अय्युहन्नास सुबुदु ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم
تتقون. جزاكم الله خيرا أحسن الجزاء. السلام عليكم ورحمة الله.